أصدقائي، نحن غالبا ما ننتظر الغد في حياتنا. نظن أننا إذا لم نجتهد اليوم فسنفعل ذلك غدا، لكن الوقت لا ينتظر أحدا. قصة اليوم هي عن شاب يدعى سمير، كان يعيش تماما بهذا التفكير. كان سمير يحب بناء بيوت الرمال على شاطئ البحر. في كل عام كانت تقام مسابقة كبيرة، حيث يحصل صاحب أجمل بيت على جائزة. كان أمام سمير اليوم بطوله، لكنه ظل جالسا بتكاسل. كان يلعب مع أصدقائه ويقول في نفسه: ما زال هناك الكثير من الوقت، سأبني قصرا عظيما قبل غروب الشمس. وفي المقابل كان هناك طفل صغير يعمل بجد تحت أشعة الشمس. كان يبني كل برج بدقة وعناية فائقة. سخر سمير منه قائلا: لماذا العجلة؟ لا يزال أمامنا وقت طويل حتى المساء. بدأت الشمس تغرب تدريجيا، وفجأة تغير الطقس، وبدأت أمواج البحر تقترب من الشاطئ بسرعة. شعر سمير بالذعر. بدأ يجمع الرمال بسرعة، لكن بسبب ارتباكه وعجلته كان قصره ينهار مرارا وتكرارا. لم يعد لديه وقت. حينها جاءت موجة كبيرة وجرفت محاولات سمير غير المكتملة، لكن ذلك الطفل الصغير كان واقفا بهدوء، لأنه بنى قصره في الوقت المناسب في مكان بعيد وقوي، لدرجة أن الماء لم يتمكن من الوصول إليه. أدرك سمير حينها أنه لم يخسر مهارته، بل خسر وقته. أصدقائي، حياتنا تشبه هذا تماما. نحن غالبا ما ننتظر الوقت المناسب حتى تأتي موجة الزمن وتجرف أحلامنا بعيدا. الخاتمة: لذلك تذكروا دائما، غدا لا يأتي أبدا. ما تريدون فعله ابدأوا به اليوم والآن. إذا أعجبتكم هذه القصة لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وأخبرونا في التعليقات. هل شعرتم يوما بأنكم أضعتم